توا جماعة باك انفو باش نخدمو سويت فيبوناتشي ريكورسيف. باهي سويت فيبوناتشي هذايا شنيا؟ سويت كالسويت هذي الكل يعطيك الترم الاولاني نتاعها اللي هو ان ديما ان فيكس، وثاني ترم اللي هو زادا ديما ان ديما فيكس في سويت فيبوناتشي بالذات. باهي ويقول لك راهو باش تحسب يو ان، يعني باش تحسب الانيام ترم، يو ان البروميير ترم عندك والدوزيام ترم عندك، اما باش تحسب الانيام ترم لازمك يو ان موان 1 و يو ان موان 2، شمعناتها لازمك اللي قبله. بلغة أخرى كي باش تحسب يو 5 لازمك يو 4 و يو 3، اي اما باش تحسب يو 4 زادا لازمك يو 3 بلس يو 2، وباش تحسب يو 3 لازمك يو 2 بلس يو 1. اما اسكو يو 3 نجم نحسبها؟ اي خاطر قلنا يو 1 و يو 2 ديما 1 1، دونك يو 3 نجم نلقاها ب يو 2 يو 1 اللي هي يو 2 بلس يو 1، على خاطر يو 2 1 و يو 1 1. دونك لهنا باش نحسب يو 5 لازمني نتعدى ب يو 3 اللي هي 1 بلس 1 تاخو 2 وانا ماشي. باهي بلغة أخرى كي نعيط الفونكسيون فيب دو ان لازمها تمشي تحسب فيب دو ان موان 1 بلس فيب دو ان موان 2. كيف لهنا كيف ما قلت باش نحسب 5 ترم لازم نحسب 4 ترم و 3 ترم. باهي وقتاش انا كيف يعطيني الترم اللي يحب يحسبه نقوله سي بون هاك هاي الفالور حاضرة. وقت اللي يطلب عليا فيب دو 1 انا نعرف اللي هو بريمير ترم اللي هو ايكال 1، واللي يطلب عليه الفيب دو 2 اللي هو دوزيام ترم اللي هو 1. دونك اذا كان يطلب عليا 1 نقولو راهو 1، اذا كان طلب عليا 2 نقولو راهو 1 زاد، ما كانش نقولو لازمك تحسب الان موان 1 والان موان 2. بلغه اخرى هي فونكسيون باش تحسب الانيام ترم لازمك تعاود تعيط لروحك بالان موان 1 وبالان موان 2، معناتها لازم تحسب اللي قبلك واللي قبلك باش نوصلك. اجا نشوفو الكود كيفاش. باش نجي لهنا عندي فونكسيون في بتاخذ اونتي الانيام ترم اللي باش انا نلوج عليه. اش باش نقول له if n يقال 1 ذا، اذا كان انت تلوج على الترم الاولاني سي بون رانا نعرفوه الناس الكل راهو ديما فيكس ديما 1، دونك يا في خذ 1. باهي ال ما حطيتش بوان فيرغول خاطر لهنا فما ال بيان سور في باسكال هذا القانون. ال شنو ال if n يقال 2 اذا كان حاجتك بالدوزيام تيرم زاد قلنا راهو ديما فيكس ديما 1، نفس الشيء في يقال 1 ال ما كانش يا فيب خذ فيب دو ان موان 1 بلس فيب دو ان موان 2. الفونكسيون اش باش تعمل توا لهنا؟ نقولو الفونكسيون حطيت لها فيب دو 5 باش تمشي تلوج على فيب دو 4 بلس فيب دو 3. كي باش تدخل فيب دو 4 ساعة هذي كيف باش تزيد تلوج على اللي قبلها فيب دو 4. فيب دو 4 يقال فيب دو 3 بلس فيب دو 2. كيف دو 3 هذيا فيب دو 3 هذيا باش تعاود تعيط الروح. سي بون عيط الفيب دو 2 وفيب دو 1. باهي فيب دو 2 كي باش تعيط الروحة قلنا فيب دو 2 ديما تاخو 1، دونك سي بون الفونكسيون لقات فيب دو 2 اللي هو 1 اللي هو ديما فيكس، ولقات فيب دو 1 زاد اللي هو ديما 1 اللي هو ديما فيكس. دونك الفونكسيون شوفوا واش باش تعمل بالضبط يا جماعة. لقات فيب دو 1 وفيب دو 2، دونك هذا 1 وهذا 1 تمشي فيب دو 3 حاجتها فيب دو 2 وفيب دو 1 وهي ديجا لقاتهم، دونك باش تجي تحسب فيب دو 3 وحدها يقال 3 يقال 2 يقال 2 خاطر 1 بلس 1 يقال 2، دونك ولا عندها فيب دو 3 فيب دو 2 ديجا موجود، دونك وقت تنجم تحسب الفيب دو 4 تجي لهنا تعمل 2 بلس 1 يقال 3 باش تمشي الفوق قاتل فيب دو 4 وفيب دو 3 ديجا عندها باش تحسبهم 3 بلس 2 يقال 5، دونك لهنا الفونكسيون تاعنا ترجع لنا 5. كي نمشي لهنا ونافيشي الفيب دو 5 كومبيلي باش يافيشي لي 5 على خاطر فيب دو 5 يقال 5. باهي اذا كان حاجتي بفيب دو 6 فيب دو 4 قداش 3 فيب دو 5 يقال 5، دونك 3 بلس 5 8، دونك فيب دو 6 هي فيب دو 5 بلس فيب دو 4 دونك هي 5 بلس 3 دونك لازم ترجع 8. اذا كان نحسبو فيب دو 6 لهنا ترجع 8، دونك هذه الفونكسيون ريكورسيف نتاع سويت فيبوناتشي.